السلام عليكم حبايبي الغاليين، عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الغريبه ولا احسن من حلواني. هتطلع معاكي دايبه بدون اي مشاكل ممكن تقابلك، ولا تفرش منك ولا تشقق منك ولا حتى تبصم معاكي. هنعملها بثلاث مكونات وهتكون ناجحه معاكي من اول مره. ما شاء الله اللهم بارك. هتطلع معاكي تحفه جميله وهتكون ناجحه معاكي ودايبه وفي منتهى الجمال وخفيفه وهشه ما شاء الله. شكلها فوق الوصف، جميلة جدا زي ما انت شايفة كده، ومقاديرها سهلة وبسيطة وهتكون جاهزة معاك وهتطلع بالشكل المثالي الحلو ده ولا أجمل من كده. يلا بينا بقى نسمي ونصلي على رسول الله ونشوف طريقتنا ومقاديرنا. بس في البداية حابة أفكركم لايك واشتراك للقناة. أول حاجة ببدأ بيها بجيب كوباية من الزبدة، ممكن سمنة على زبدة، ممكن زبدة بس أو سمنة بس، ولكن الزبدة بتدي طعم حلو جدا جدا للحلويات الشرقية عامة. أنا معايا هنا كوباية من الزبدة بدرجة حرارة المطبخ، وحطيت عليها نص كوباية من السكر البودر، وهنضرب الكلام ده كله بالمضرب الكهربي لحد ما يديني الفوم الأبيض ده. أتأكد كده إن السكر داب كويس مع الزبدة. تمام. ما عندكيش مضرب كهربي ممكن عادي بايدك، اضربيها بايدك لحد ما تحسي ان السكر داب وكله امتزج مع بعضه واداتك اللون الابيض الجميل ده. تمام يا بنات، عشان تطلع معاكي الغريبه خفيفه وهشه وتحفه جدا لما في المكونات من البدايه تضربيها كويس جدا. هنا هنضرب السمنه او الزبده مع السكر كويس بالشكل اللي انت شايفاه ده. المقادير سهلة وبسيطة، وإن شاء الله هكتب لك المقادير في صندوق الوصف. هنبدأ نشيل الجوانب كده من على البولة ونبدأ ننزل بقى بالضرب برضو لحد ما أحس كده إن الزبدة والسكر انضربوا كويس أوي. إن شاء الله هنقول مقاديرنا بالجرام وبالكوباية، واكتب لك المقادير في صندوق الوصف عشان تطلع معاكي الغريبة ناعمة وما فيهاش أي مشاكل ولا أي تشققات خالص. معايا هنا ربع كيلو من الدقيق بما يعادل كوبايتين، مش هننزل بهم دفعة واحدة يا بنات، لان طبعا متفقين على طول ان الدقيق بيختلف من دقيق لدقيق. انا هنا هنزل بحبة حبة لحد ما امزج الخليط كده بالشكل ده، وطبعا مش هينفع الاسباتولا، بايديا كده ويا دوبك هلم العجين. تمام اوي كده. وما تعجنيش عشان تطلع معاكي الغريبه ناعمه. النواعم عامه مش من المعجنات، لا، بصوابع ايدي كده وهلم المقادير كلها يا دوبك مع بعضيها، يا دوبك بصوابع ايدي كده، وهنبدا نلم المقادير كلها. ما تعجنيش عشان ما تطلعش معاكي محجره او ناشفه او تشقق منك. يعني نتجنب كل المشاكل ديت علشان تطلع معاكي المقادير مظبوطه معاكي، ولكن بيبقى فيه بعض خطوات كده لازم انا اقول لك عليها. يا دوبك لمي المقادير عشان تطلع معاكي ناعمه، لا تشقق معاكي ولا تفرش ولا حتى تحجر معاكي. لمينا كده المقادير، نعمل لها تيست كده اهو، لقيتها طريه مش محتاجه اي حاجه. وطبعا عشان انا قلت لك انزلي بالدقيق مش دفعه واحده، انزلي الدقيق واحده واحده، ممكن تاخد دقيق كله وممكن ما تاخدش على حسب نوع الدقيق اللي انت حطاه. هنا تمام. هعمل لها كمان تيست كده، نمسك كده حته من العجينه هلاقيها طريه، ونعمل لها تيست وندورها كده ونبصم صبعي فيها كده. تمام، ما فيهاش اي تشققات، تبقى تمام مقاديرنا مظبوطه. هنبدا بقى نشكلها بالشكل اللي انت هتشوفيه ده. واهم حاجه في التشكيل انك انت تعمليها كلها قد بعضيها. انا هنا هعملها بالميزان حوالي 12 جرام، ما عندكيش ميزان يبقى كلك نظر. وطبعا هنحطها في الصواني الالومنيوم، هي احلى حاجه في التسويه. تمام، بتوزع درجه الحراره بتبقى حلوه جدا. ندورها كده بالشكل ده اهو، تبقى 12 جرام، ونبدأ نحطها بين كل واحدة والتانية مسافة ما نلزقاش في بعضها. مش عشان هتفرش، لا، علشان التسوية تكون لا تكون محصلة بعضيها وتطلع التسوية مظبوطة. انا معايا هنا ممكن تحطيها تزيني بلولي، تزيني بمكسرات، اي مكسرات عندك او اي نوع مكسرات عندك. انا معايا هنا لولي. هنبدأ نحط كل بين كل واحدة والتانية فوق الوش كده واحداية. تمام، هناخدها نمزجها ما بين ايدينا كده، وكل واحدة 12 جرام يا بنات عشان تبقى كلها قد بعضيها. تمام. لو وصلت معايا لحد المقطع دلوقتي ما تنسيش لايك وشير وكومنت حلو منك كده. ولو اول مره بتشوف القناه تشرفيني وتضغطي على كلمه الاشتراك اللي باللون الاحمر اللي تحت الفيديو عشان لما انزل اي فيديو جديد يجيلك اشعار بيه ان شاء الله. تمام، خلصنا كل التشكيل بالشكل ده كده اهوت. وكمان انا حطيت حوالي هنا اللولي ما كفاش، حطيت هنا سوداني او زبيب. المكسرات اللي عندك حطي، عندك بقى الفرن. انا هنا هسوي فرن الغاز على درجه حراره هاديه جدا. لو عندك البوتاجاز حطيه على الشبكه اللي في النص على درجه حراره 180، هيقعد من 7 دقايق ل 10 دقايق. وبين كل وقت والتاني ديري الصينيه عشان يبقى التسويه كلها قد بعضيها. شايفه ما شاء الله طالع تحفه
واللون الابيض الجميل ده. والارضيه حلوه جدا، انا بحب الارضيه بتكون باللون ده، بتكون كده مديه لون مصفر كده، وبتكون كمان الغريبه معاكي مبيضه وحلوه في نفس الوقت. شايفه؟ لا مبصمه معاكي ولا متشققه ولا فرشت معاكي، عشان مقاديرنا مظبوطه وعلى الشعره. وهكتب لك المقادير في صندوق الوصف بالجرام وبالكوبايه زي ما احنا متعودين دايما. شايفه جميله ازاي؟ حلوة جدا جدا يا بنات، طالعة خفيفة وهشة ما شاء الله، شكلها فوق الوصف. القاعدة جميلة وفاتحة، وكمان المبيض ده شايفة جميلة ودايبة وحلوة جدا جدا. اعملوها بالطريقة ديت وهنتجنب اي مشاكل. بس تابعي معايا الفيديو للاخر زي ما قلتلك، وجميلة قوي قوي، وهتعملها ان شاء الله وهتدعيلي وهتنجح معاكي لاول مرة. كل سنة وانتم طيبين، اشوفكم على خير، سلام عليكم.